السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد الكرابس من مدينة سيدي قاسم، ابن la salle البراق. كنشكر كاع المغاربة اللي رحبوا بيا وشجعوني نفسيا على خارج باش كنت في لبنان. وهاد الحزام كان ديال الاستاذ ديالي مصطفى الطايق، وكان ديال هاد la salle هذا، وكان ديال سيدي قاسم، وشكر كبير للمغاربة كاملين. كيفاش كان النزال ديالك مع اللبناني؟ النزال كان مع اللبناني، كان شي نزال على حسب داكشي اللي شفتو نتوما بعينيكم. كان فيه مسخرة بزاف، كان تيتزعزع بالمغاربه و préparat ليه في الخفاء، ما كانش كيعرف عليه شنو كان préparé ولا شنو كان درب ولا préparat في قنيطره عند عابد ما هو اللي préparا بيا داك الماتش ديال اللبناني. والحمد لله بجهد الله والوالدين تمكنت عليه بالفوز بالضربه القاضيه، حيت هو كان كله محلول كيدفك كامل. بالنسبة للاستفزازات اللي استفزك؟ زاد شجعني مزيان. كيفاش تعاملتي مع؟ زاد شجعني، زدت فهمتي بريتها لداخل باش غدا نعطيه داك الشيء اللي خصو يستحق. محمد، بغيناك تقربنا خويا من الكواليس اكثر وتقول لنا كيفاش مرات التجربة ديالك، كانوا شي معاناة، كان شي معاناه؟ كان عندي معاناة اللي قاصحة بزاف، بسم المعاناة قبل الماتش، قبل ما نلعب هذا الماتش هذا دازوا عندي معاناة اللي بزاف، والحمد لله برضات الوالدين. تقدر تقول لنا بين شي حاجة من ديك المعاناة اللي عشتي؟ هي شي حاجة شخصية كتبقى شويه، ومن حوايج اخرين من جهة المادية ومن جهة النفسيه، والحمد لله من جهة الوالدين ورضات الوالدين. الوالدة ديالي حتى هي كانت عاونتني في هاد الماتش هذا وعاونتني بزاف. ديال سيدي قاسم والفخاره ديال المغرب كامل، صراحة شرفتي بينا وشرفتي. ضروري هادشي كامل على ود هاد شو الطموح المستقبلي ديال محمد؟ البطل العالمي ان شاء الله، اللي ما عمرو كان شي واحد بحالو. باقي كنخدم، باقي كنتقاتل على راسي، باقي ما كاينش شي واحد ما كيسبورتيني في هذه الرياضة هذه. وكنشكر حمزة الاسطورة اللي على برا، هو اللي كيعاونني وكان كيعاونني نفسيا ماديا على ود هذا الماتش اللي كنت نلعب مع اللبناني. كنت عايش من شي ظروف وكان تعاون معايا، وكنشكر خويا حمزه، خويا اسامة اللي على برا حتى هو كان تيعاونني في هذه الرياضة هذه، وكنشكر مصطفى الطايق ال coach ديالي القديم. كلمة اخيره. كلمة اخيره، كنشكر المغاربة كاملين الدعم النفسية ديالهم، كنشكرهم كاملين. عليكم. شكرا لكم.